برا اهلا وسهلا ومرحبا. قال لكم هذه نظيفة فيها هذه الخبيشات على برا، السبيغه ما فيهاش، فيها كاع الندبات. هي روح لي هات لي راهم تفات الاقواط المعلومية، رانا بيت وحده. قول ناس قال ما ياه، ناس قال ما ربيع بعضهم ياه تملكها. والله غتلقاه طول فريق. الله يبارك الله يبارك. هذا راه جاي يفرح في نسيبته عندي والله يا والله يا نسيبتك نشوف نتزعك المرأة فيها الفروه هذه. لا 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 ذي النهار راه سوق غالي ياسر كاع، سوق جهنم. ربي يحفظكم ان شاء الله. ناس قال ما سوق هراس سوق هراس سوق هراس سوق هراس وقال ما يا ابني يا روحوا راكم رابحين ان شاء الله. الله يحفظك. ذكرني لكم بس ما تروحوش. 06 74 34 16 30 عيطوا له عليها ربي يحفظكم. راه في الاقواط. وين في الاقواط؟ في حسير رمل. هلا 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 راه في حسير رمل، عيطوا له عليها. série تاع رواد جديد، باطا moteur، suspension زينين الله يبارك على حسب ما راني نشوف فيه. والاخرين عيطوا لمولاها راه في حسير رمل هذه. هاي عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم.